واش راكم؟ غاية. واش جيتوا هنا لمعرض خطواتك؟ واه. راكم فرحانين؟ ها؟ واه. مع من جيتوا؟ مع من جيتوا؟ مع ميسو. مع من؟ مع ميس كاميليا. مس كاميليا، نتوما مدرسة؟ نعم ولا واه؟ نعم. مدرسة تاع من؟ تاع جعوات. جعوات عبد القادر. هاي حاضرة معنا مدرسة جعوات عبد القادر، وجاو هنايا المعرض تاع خطواتك ثانيك باش يزيدوا يجوروا أيضا for kids. صح، واش راكم حابين تلعبوا نتوما؟ في من راكم حابين تشاركوا؟ الطبيبة. راك حابة ديري تاع الطبيبة؟ نعم. وين شتيها؟ وين شتيها؟ في التلفزيون؟ ها؟ شتيها في قناة for kids. ها؟ جيتي تجري هكذاك شتيها، زيد حبيتي تولي طبيبة. زيد انت واش راكي حابة ديري؟ معلمة. معلمة؟ وتعرفي تقريهم؟ واه. تاع من معلمة؟ محبل. معلمة وخلاص. زيد، اوه شو عندنا الولاد هنايا، واش راك؟ غاية. كي يسموك؟ يحيى. يحيى، شحال في عمرك؟ 7. وعجبك الحال كي راك جاي للمعرض اليوم؟ ها؟ عجبك الحال كي راك جاي للمعرض؟ نعم. واش من الفقرة راك حاب تجوز فيها في المعرض؟ Football. ايه، تلعب تاع ال football ثم تلعب بالون هيدا. واش من ال jeu اللي تحبو انت بزاف؟ بولا. تحب البولا، ما تحبش les joueurs. زيد شكون يهضر معايا؟ شكون؟ ايه الشاطرة. هاي شوفوا الشاطرة هادي. واش راكي؟ لاباس. كي سموك؟ إكرام. إكرام، قداش في عمرك؟ 7. 7. وعاد جيتي مع زملائك تاع القسم؟ ايه. واش من السنة كي تقراي؟ ثانية. وراهم يقراو مليح زملائك؟ ايه. وانت تقرا مليح ولا لا؟ لا قرا مليح. صح. واش في من راكي حابة تشاركي اليوم؟ كاين بزاف تجارب، في من راكي حابة تشاركي اليوم؟ طبيبة. ديري ثانيك طبيبة. اسمع، عندنا بزاف طبيبات اليوم. ها؟ عندنا بزاف طبيبات، قولوا. هيا دوك نزيدو نشوفو. وانت واش راكي حتشاركي؟ طبيبة. روحوا للورشات دوكا نستناوكم في الداخل.